شوية عباك كي نبدا نغني في صوالحي والله نتفكروا والله. والله غير راني نشوف. عباك والله l'image تجيني هكا في استوديو في الدار. ما انا نقول لك حاجة، انت راك تغني والله وانا عاود خدم معايا بزاف عاقل. وشنو هي الذكرى زعما اللي قعدت لك هكا في بالك ومع عقيل الله يرحمه ما قدرش زعما هكا تنساها؟ با شوفي نحكي لك la vérité، انا انسان صريح parce que الناس كاع على بالهم، ولاد حومتي ولاد بلادي. لا والله غير من اللي بديت بالك كي زدت انا déjà هو كان في الدار، déjà من البداية حتى تخلص. الله يرحمه والله. بزاف صوالح. ماشي حاجة، الله يرحمه. وعندي les cassettes vidéo ان شاء الله واحد الايامات. ان شاء الله باش ما نوقع. اسمع oui dis-moi. انا je veux savoir juste حاجة واحده، فاميليا ولا جار؟ ولد عمو. ولد عمك. الله يبارك الله يبارك. انا واحد ما كنتش عارف. nom famille عاقل، nom famille تاعي. الله يبارك. تلاقيت به une fois في حياتي. انا والله غير ما لحقتش به. لا تلاقيت به vraiment عباك واش الله يرحمه. الله يرحمه. trop gentil.